حياكم الله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جبت لكم bot، يعني نزل ما صار له هاي تقريبا يجوز يعني 10 ايام، فاذا تستغلونه من هسه راح تستفادون منه ان شاء الله. وال bot موثق، يعني مثل Blum وهامستر، وخطوات كلش سهلة، مهمات تقدر تخلص مهمات عندك. هاي تبين من هنا، انا فريتها، كل ما تجيبها حالة راح يعطونك فرة. انا حصلت 1 دولار. المهم شباب، هسه مثل ما تشوفون قدامنا، نجي على المهمات. طبعا هاي المهمات انا مكمل مهمات سابقا. عندك هاي المهمات، هذا موقع تدخل عليه تكمله، تسجل بيه، تسوي لك حساب، راح يطلب منك حساب، تنشئ حساب، فقط تسجل بيه وراح ينطيك. بس شوي claim هذا الناس، تسوي لك حساب، email، username و email و password وخلص، وراح يعطيك مهمة كاملة، يعطيك 15 ticket. هذا النيان قدامكم مثل ما تشوفون. الشغلة الثانية، هنا يجيك الرصيد من ال airdrop، يجي يوزعهن، راح يجي هنا الرصيد. هسه راح تقولون شلون نسحب؟ طبعا تقدر تسحب من هنا. هذا حسابي، اذا توصل 10 دولار، 10 دولار تقدر تسحب على محفظتك من withdraw تقدر تسحب. طبعا انا بعد ما وصل 10 دولار عمود اسحب، بس ال bot ثقة موثوق. المهم شباب، منا قدامكم هاي رجوع، هذا منا تختار ال boost على مود يجمع لك ticket، وعندك من هنا تقدر تلعب العاب. هاي العاب مثل ما تشوفون قدامي، تقدر تجمع همينه، يعطيك باليوم لعبة حتى تقدر تلعب. انا لعبتها سابقا. بعد شنو شباب؟ ايش عندنا من دعوة الاصدقاء؟ طبعا راح اخلي رابط ال group بالتعليقات وبالوصف. مثل ما قلت لكم، هاي spin من هنا تقدر تفور بال ticket هاي الاصفر. شفتوا؟ طانا 10 سنت. هسه راح افر مرة ثانية، يقول لك شاهد اعلان، بس نكمل الاعلان، كمل وارجع. مثل ما شفتوا شباب، كمل الاعلان، رجعت فريته، طاني 100. حلو. هم راح يطلب منك، شوفوا، يقول يعني الك باليوم مرتين ثلاثة، وإن شاء الله هذا راح يكون ال bot صادق. شباب، استغلوه، نصيحة. في أمان الله.